عن شوقنا ماذا نقول فكلامنا عنه يطول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه. السلام عليكم أهل الديار من المسلمين والمؤمنين، وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. نسأل الله لنا ولكم العافية. دكتورنا الغالي، حديثنا اليوم بإذن الله عز وجل عن سورة المدثر. لماذا اخترت لنا هذا المكان؟ سورة المدثر التي دثرت النبي صلى الله عليه وسلم دفنت في هذه المقبرة. خديجة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها. هذه المقبرة هي مقبرة المعلاة، وهي المقبرة الرئيسية لأهل مكة المكرمة، وتقع شمال المسجد الحرام على بعد 1200 متر. هذه المقبرة أشرف النبي صلى الله عليه وسلم مرة فقال: نعم المقبرة هذه. أما أم المؤمنين خديجة بنت خويلد رضي الله تعالى عنها فهي الطاهرة النقية الصادقة التقية الزوجة الوفية، أول من آمنت بالنبي صلى الله عليه وسلم على الإطلاق، والتي ثبتت جأش النبي صلى الله عليه وسلم حينما رجع من الغار بعد أن نزل عليه الوحي. جاء إليها وهو يقول: دثروني زملوني، فدثرته وزملته، ثم قال لها: لقد خشيت على نفسي. فقالت بثبات ويقين: كلا أبشر فوالله لا يخزيك الله أبدا. الله رضي الله. إنك لتصل الرحم وتصدق الحديث وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. خديجة رضي الله تعالى عنها خير نساء العالمين وحبيبة سيد المرسلين. تقول عائشة رضي الله عنها: ما غرت من امرأة قط ما غرت من خديجة، لكثرة ذكر النبي صلى الله عليه وسلم لها. هي الوحيدة اقرأها ربها السلام، وبشرها ببيت في الجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصب، رضي الله تعالى عنها. وهنا قبر خديجة رضي الله. نعم. يعني معنى هذا الكلام أن هذه المقبرة قديمة جدا، يعني لها أكثر من 1500 سنة تقريبا. هذه المقبرة حتى في عصر الجاهلية، يعني يقال أن جد النبي صلى الله عليه وسلم عبد المطلب ومن بعده دفنوا في هذه المقبرة، وأبناء النبي صلى الله عليه وسلم الطاهر والقاسم أيضا في هذه المقبرة، وبعدها أسماء بنت أبي بكر وبعض الصحابة. سورة المدثر من أول السور نزولا من القرآن. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: فبين أنا أمشي سمعت صوتا من السماء فرفعت بصري قبل السماء فإذا بالملك الذي جاءني في حراء، جبريل عليه السلام، قاعد على كرسي بين السماء والأرض، فجثثت منه حتى هويت إلى الأرض فجئت أهلي خديجة رضي الله عنها وأرضاها فقلت: زملوني زملوني دثروني دثروني، فدثروني. فأنزل الله سبحانه وتعالى هذه الآيات: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. ثم تتابع الوحي بعد ذلك. موقف صعب وأمر ثقيل جدا مر به النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وهو إيقاظ البشرية من غفلة الجهل والشرك ودعوتهم إلى العلم والإيمان والتوحيد. ولكن السؤال: ما الذي صبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم وكل مسلم من بعده حتى يتحمل هذا الأذى ويصبر على كل هذه البلاءات؟ لا شك أنه دافع عظيم وكبير
يحث على العمل ولا يقطع به الأمل، إنه الإيمان باليوم الآخر. تأمل معي هذه الآيات في بداية سورة المدثر. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر. ثم بعد هذه الآيات قال الله سبحانه وتعالى: فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. الإيمان باليوم الآخر صبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وبإذن الله سيصبرك أنت في هذه الدنيا. صلوا عليه صلوا عليه. I never ever heard of Allah. Never in my family, in my associates. We never heard of Muslim. And growing up, we didn't have time for what was going on around the world, because our world was going out and partying, etc. So we never paid much attention to the world stage. So for me, the name Allah was something new. إدريس هزه اليوم الآخر وأيقظه من غفلة الجهل. كانت حياته عمل طوال الأسبوع، ثم خمر وسكر طوال العطلة، لا أهداف ولا معنى من الحياة حتى جاء ذلك اليوم. One day I'm walking with my friend and we're going out to go to a club in the city centre, and he gets a phone call from his friend. He has to meet him. He's coming from London. So he says to me, he says, "Benz, my friend's coming from London. We got to meet him." I says, "Well, we're going to the pub." So we went and sat in the pub, and about half an hour his friend comes in, and the music's on loud, and he sits down and he introduces himself as Jamal. And I says, "Hi, how you doing, mate?" And carried on drinking. And about 5 minutes in, he says, "You know, I need to leave. I don't want to be here." "And why are you here? Don't you know that there's a punishment for all this, and you're going to die, and in the grave you have to answer for, and you're accountable for all your moves and your actions?" So I was listening to him, and I'm drunk. I'm drunk and I've smoked a spliff and I'm just out of it. So this guy's speaking away and the music's on, and something happened that it was as if, as I said, it was like magic. It's like the music stopped. It was on, but in my ears it had stopped. And I'd sobered up completely, and I was listening directly to this guy, and something hit me. And it was as if I'd been blind all my life. And this thing came over me, like a feeling came over me. And I says, "I want to know." And he says, "Well, if you die in this state, how you are," because he could see that I was drunk. He said, "If you die in this state, you're going to the hell, you're going to burn in the hellfire, you're going to be punished for the drinking." And I said, "Well, I don't want to go like this." I says, I want to become a Muslim now. So we left the club, and we got into the car, and it's funny because I walked out the doors of this club, and the air was different. The sky, which I'd seen all my life, was different. It seemed magic, it seemed majestic. I really understood the power of Allah at that moment without even knowing him. من أهم وأكثر القضايا التي تحدث عنها القرآن هي قضية الإيمان باليوم الآخر، بل هي أهمها على الإطلاق، حيث ذكر اليوم الآخر منفردا حوالي 114 موضعا في القرآن، وذكر في القرآن بأسماء مختلفة، وما ذلك إلا لأهمية يوم القيامة وجلالته وعظم قدره. من هذه الأسماء: يوم الدين، يوم القيامة، الحسرة، البعث، الفصل، الآزفة، الحساب، الوعيد، الخلود، الساعة، التغابن، الواقعة، الحاقة، القارعة. ذهب إدريس في يوم من الأيام بعد هذا الموقف لأحد الأخوة يتعرف أكثر على الإسلام، وكان ذلك أعتقد في يوم الأربعاء، وكان متحمس للنطق بالشهادة، ولكن الأخ أخبره أن ينتظر إلى صلاة الجمعة. And I says, "Well, I'll do it today." And they says, "No, wait till Jummah." And I didn't know what Jummah was. I says, "Wait till Friday." So the next day was Thursday. I says, "Well, suppose I die." I said, suppose I die now, and you're telling me all these things are gonna happen to me. And he says, "No, you've made an intention. You want to be Muslim?" I says, "I want to be Muslim." And he says, "Make an intention. Stop drinking, stop smoking, make your intention, and inshallah, by Friday, we'll go to the mosque, we'll embrace."
So I made my intention and I lived. And on Friday I went to the masjid. It was a Jummah day. I didn't quite know what happened. I was quite embarrassed actually because the Imam at that time was at Birmingham Central Mosque. And after the khutbah and they prayed, he made an announcement on the mic and he says, "We have a new brother." And I was a bit embarrassed because I didn't know what to do. And I was just sitting at the back, so they came and brought me up to the front. And he says, "You want to embrace?" And he told me to say Shahada. He explained to me what I was saying. And I took the Shahada. And from that day, I was drinking and smoking. And that day I stopped. And I'd been drinking for 12 to 15 years prior. And I never ever thought I could stop drinking or smoking. And I stopped instantly and I've never started again. تأثير الإيمان باليوم الآخر قوي جدا على سلوك الإنسان العاقل، لأن فكرة العوض عن الجهد والتعب فطرة متأصلة في الإنسان. فالعامل يتعب ويصبر ويجتهد لأنه على يقين أنه سيجني ثمرة تعبه. لكن العمل للدنيا دائما هناك احتمال لعدم الحصول على العوض، ودائما هناك احتمال لأن تظلم ولا تأخذ حقك. أما العمل للآخرة فله شأن آخر. ليس أحد يعمل ولو حسنة واحدة في الدنيا إلا ويجد جزاؤها يوم القيامة، بل حتى ولو هم بها ولم يعملها يؤجر على ذلك. هناك في اليوم الآخر كل أذى لحق بك في الدنيا ولو شوكة ستجد مقابلها. فهنيئا للمؤمنين الصادقين المخلصين في ذلك اليوم. I wouldn't care how I speak and how I deal with people. Whereas Islam's taught me how to speak. It's taught me how to be clean. It's taught me how to have a wife. I never grew up with the emphasis of a wife. For me, it was instant. Everything happened in one day. I literally stopped drinking, I stopped smoking, I stopped womanizing. I actually went to the mosque with the mother of my child and we got married within 2 days. Islam completed everything, how I look, where I walk, everything. انظر لمن فقد نعمة الإيمان بيوم الحساب، كيف هي حياتهم؟ كلها فساد وجرائم وتعدي وظلم. هم لا يؤمنون باليوم الآخر، فيحرص كل واحد منهم على أخذ حقه في الدنيا ويحاول أن يحصل على أكبر قدر من المتعة فيها ولو على حساب الآخرين. لا قانون يلزمه ولا أدب يعيش فيه، كما قال الله سبحانه وتعالى عنهم: وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. الحمد لله على نعمة الإيمان باليوم الآخر. Allah's love, Allah's mercy is, since I've come to Islam, I've recognized that before I even knew him, he knew me. Before I knew Allah, certain things happened in my life and I used to think it was me that had saved myself, or I'd got myself out of that situation, or Allah had saved me from this. From many times I'd drinking so much that I'd wake up the next morning and I'd passed out and I'd wake up the next morning in the club on the chair. And they say, you know, you shouldn't drink like this and etc. And I've noticed in my life, prior to me knowing Allah, that I realised now His mercy was always with me. في هديه بر الأمان وثواب من طاع الجنان. بر الأمان وثواب من طاع الجنان. هذا النبي قدوة يبقى لنا عبر الزمان. تعالوا نتعرف ونتقرب أكثر من قدوتنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ماذا تعرف عن أول حب للنبي صلى الله عليه وآله وسلم؟ سؤالي اليوم لكم: من هي الزوجة الوحيدة التي رزق منها النبي صلى الله عليه وآله وسلم جميع أبنائه؟ صلوا عليه صلوا عليه. خديجة. عائشة رضي الله عنها. والله ما بعرف. خديجة. ما نعرفش. ستنا عائشة. هذه ما نعرفش، نسيتها. خديجة. ما نعرفش. عائشة. مريم. ما بعرف. خديجة. عائشة. والله ما عندي علم. خديجة. عائشة. صلوا عليه صلوا عليه. هي خديجة بنت خويلد ابن أسد
ابن عبد العزى ابن قصي ابن كلاب القرشية، وهي أول نسائه وأم أولاده وأول من آمن به على الإطلاق، وكانت تدعى في الجاهلية الطاهرة. أوصل النبي صلى الله عليه وآله وسلم سلام الله وسلام جبريل عليه السلام لها، وبشرها النبي صلى الله عليه وآله وسلم ببيت في الجنة. ماتت في شهر رمضان، وسمي هذا العام الذي ماتت فيه بعام الحزن، رضي الله عنها وأرضاها. صلوا عليه صلوا عليه. أقوى الرجال وأفضلهم، ومع ذلك لم يجد حرجا أن يقول لزوجته خديجة رضي الله عنها وأرضاها: لقد خشيت على نفسي، زملوني زملوني. وأكمل الرجال عقلا فلم يجد حرجا أن يستشير إحدى زوجاته وهي أم سلمة رضي الله عنها وأرضاها في صلح الحديبية، بل وأخذ بمشورتها. هكذا كان نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم مع زوجاته، لا يخجل من سندهم ولا يعيبه الأخذ بمشورتهم، ولا يعيبك أنت أيضا، فليكن قدوتك. من كان يزعم حبه يسكنه دوما قلبه، من كان يزعم حبه يسكنه دوما قلبه، ويسير خلف ركابه لينال يوما قربه، ويسير خلف ركابه لينال يوما قربه. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول، عن شوقنا ماذا نقول فكلامنا عنه يطول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول، أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه. أرواحنا صلوا عليه